سيادنا السلام عليكم. كنقدموا لكم واحد الدوبلكس اللي كتواجد في هذه العمارة هذه من الواجهة الخلفية، اللي كتواجد في التجزئة ديال الحداده، قريبه لجميع المرافق الضرورية. كاين حمام تركي، كاين كارفور، يعني هاد عفوا الدوبلكس هذه راه حداها كلشي. والاشارة ملي كنقولوا دوبلكس هي في الوراق كتكون المكتب، باش نتفاهموا، باش تكونوا عارفين هذه القضية. يعني المكتب كاين مثلا كنلقاو des appartements usage bureau، usage d'habitation. هادو مثلا duplex usage d'habitation، يعني هي ممكن ديرها سكنه، ولكن في الوريقات تيكون المكتب. اذا كما قلت لكم، ها الموقع ديالها هو هذا هو rond-point اللي كاين في الحداده الكبير، اللي قريب من مسجد الريان. القهوة الكونغريس راهي معروفة. هاد البلاصة هي فين كاينه العماره، وكاينين الفيلات حداك. اذا نكملوا باش نشوفوا ان شاء الله الدوبلكس. مرحبا سيدنا، كما قلت لكم كتواجد في هذا المكان هذا، راه كاينين الفيلات لهيه. العمارة هي هذه اللي فيها دوبلكس اللي قلت لكم، duplex à usage عفوا d'habitation. الاشارة la cave ما عندكش الحق فيه، ما عدا الا تفاهمتوا مع ال syndic. كاين دخله ديال البارطمات و les duplex كاينين في هذه البلاصة هذه. درنا سيادنا l'entrée هي هذه، يعني كتواجد في الطابق الاول. المصعد ما كاينش، لحقاش كما قلت لكم الباب ديال les appartements بوحدو، وديال هاد الدوبلكس اللي في الوراق كيداروا بيرو، يعني duplex usage d'habitation كاينين هنايا. اذا طلعوا كاين عاد الدريجات الاولين صافي، حيت كلهم في الطابق الاول. سيادنا هنا فين كتواجد هاد الدوبلكس هادي، راه كاين بزاف ديال les duplex في هاد الطابق. اصلا كاين طابق واحد، يعني عندك واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة اللي كاينين بابهم بوحدو. إذا في الدخلة كنلقاو واحد ال séjour اللي هو كبير. بالنسبة لسيادنا المساحة ديالها 118 متر بالتيراس ديالها، حيت عندها واحد la terrasse. كنلقاو الحمام الرئيسي اللي كاين الفوق في ال niveau 1، كاين ال verre trempé كما كتشوفوا، ال vasque ديالها. بالنسبة لل porte blindée، هذا ال séjour كما قلت لكم. عاد ندوزو ان شاء الله لتحت rez-de-chaussée اللي فيه les chambres. هذا الصالون راه كبير تبارك الله كما كتشوفوا. كما قلت لكم المساحة ديالها 118 متر la terrasse ديالها، والثمن راه جد مناسب. هادو راه فيه ثلاثة الغرف لتحت، والثمن راه جد جد مناسب، 65 مليون فقط. يعني 118 متر تبارك الله، 65 مليون. هذا المطبخ اللي هو مجهز، la hotte، la plaque والفوق البلاصة ديال الثلاجة تقدر دار حتى ديال deux portes، لحقاش البلاصة ديالها كبيرة. ال MDF، ال placard de qualité، les placards ديالها، البلاصة ديال la machine à laver، تقدر الانسان يدير تحت la machine à laver وهنا يدير la vaisselle. دابا سيادنا نهبطوا للطابق الارضي. اذا سيادنا كما قلت لكم الطابق الارضي هو هذا اللي فيه الغرف، ثلاثة ديال الغرف. نتوما كما كتشوفوا كنحاول نصور لكم كلشي باش تعرفوا كيفاش الفصاله ديالها. هذا الحمام الثاني اللي كاين مع les chambres لتحت، راه تا هو كبير تبارك الله. كنجيو كنلقاو الغرفة الاولى تبارك الله، les plafonds راه كاين عالي. هذه الغرفة الاولى اللي عندها l'accès كتخرجك la terrasse. la terrasse سيادنا هو هذا كما كتشوفوا، يعني الانسان يستغلو يدير فيه شي جليسه او شي حاجة. اذا هذه الغرفة الاولى. كاين عاوتاني هنا واحد ال séjour اللي تقدر دير جليسه هنايا او salle à manger، على اساس كل واحد وشنو تيبغي يدير. كما قلت لكم المساحة ديالها 118 متر ب la terrasse بكلشي، والثمن ديالها اللي هو مناسب 65 مليون. هذه الغرفة الثانية، وهذه سيادنا غرفة النوم. وهنا كاين واحد، يعني الانسان يقدر يدير واحد décoration، les étagères اللي يجي هنا ديكور. الفصاله ديالها كما كتشوفوا. هذه الغرفة ديال النوم كيطلوا على la terrasse. واحد décoration راه كاين هنا، ال peinture اللي كاينه سايله، les plafonds تبارك الله راه كتشوفوا مخدومين مزيان. وهنا كاين les placards الاول والثاني. اذا سيادنا هذه الدوبلكس اللي قلت لكم. Duplex usage d'habitation، يعني هي دوبلكس ولكن في الوريقات كتكون مكتب، والثمن ديالها اللي جد جد مناسب. كما قلت لكم باش تكونوا عارفين، راه ما عندكش الحق في ال parking، الباب ديالهم راه جا بوحدو، يعني كيبقى ديك الساعة التفاهم مع ال syndic. وهذا ما كان سيادنا. اي اشارة او معلومة يمكن لكم تواصلوا معنا عبر الواتساب او على الهاتف. مرحبا بكم سيادنا، السلام عليكم.